السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Panorama mathématique de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 39 des exercices d'approfondissement concernant les nombres en écriture fractionnelle. Donc on va commencer par l'exercice 11. Selwa affirme, yani Selwa تؤكد, affirme que 3 sur 2 est plus petit que 4 sur 5, car 3 est inférieur à 4 et 2 est inférieur à 5. Donc on va voir. Donc هنا قلت سلوى بأنه 3 على 2 صغر من 4 على 5. علاش؟ لأن 3 صغر من 4 وجوج صغر من 5. نحيت لي دينوميناتور ديال هذا، لو دينوميناتور نتاع هذا صغر من هذا ولو نيميراتور د هذا صغر من هذا، دونك العددين الكسريين هذا صغر من هذا. دونك سي با جوست، il n'a pas raison. ماشي دائما، يقدر يكون واحد لوكا، يقدر تعطينا واحد لوكا ولكن ليس صحيح. دونك بالنسبه لينا il n'a pas raison. علاش؟ لان ماشي ديال لا ميثود pour comparer واحد جوج ديال لي نومبر اون écriture fractionnelle. فخصنا دائما يعني نطبقوا لي ريغل اللي كيعطيونا دائما الريزولتا الصحيح. دونك هنا il n'a pas raison car. دونك كومون فير؟ دابا حنايا غادي نثبتوا لها. دونك غنقولوا il n'a pas raison. سلوى سيتادير n'a pas raison، ما عندهاش الحق. يقدر واحد لوكا غتصدق ليها ولكن ماشي دائما. دابا حنايا ما كنمشيوش بواحد الاستثناء. دابا كاين شي تلميذ يقول لك راه هي تحققت في واحد الحاله. لا، حنا ما كنمشيوش بحالها. في المات لي سيونس اكزاكت، الرياضيات سي اون سيونس اكزاكت، سيتادير انه خصنا اون ريغل جينيرال، الاستثناءات ما خصهاش تبقى. اذا هنايا غادي نشوفوا حنايا لا ميثود دو كومباريزون ديال واحد جوج ديال لي نومبر بحال هادو. لا ميثود اللي غادي نطبقوا هنايا كاين عندنا دو ميثود. لا ميثود اللي غنطبقوا هنا ديال سوبيريور ا 1 انفيريور ا 1. عندنا هذا اي سوبيريور ا 1 وعندنا هذا انفيريور ا 1. دونك سيتادير كو 3 sur 2 est supérieur que 4 sur 5. إذن est-ce que Selwa a raison, il n'a pas raison. هنايا حنا تبتنا العكس، تبتنا بأن 3 sur 2 est supérieur على واحد العدد صغر من واحد كبر من واحد غادي يكون كبير على واحد العدد، لأن حنا إلا جينا درنا لا ديفيزيون ديال 3 sur 2 غتعطينا 1 وإلا درنا لا ديفيزيون تاع 4 sur 5 غتعطينا 0. c'est-à-dire que هاد لو نومبر فراكسيونير est inférieur كهاد لو نومبر. هادي سي اون ميثود. كاينه ان دوزيام ميثود هي اننا غادي نرجعوا لي دينوميناتور بحال نملتيبليو هنا بار 2 وهنا بار 2 وهنا نملتيبليو بار 5 وهنا بار 5 ونقارنوا لي نيميراتور. دونك غتعطينا 15 sur 10 وهنا غادي تعطينا 8 sur 10. اذا بما ان 15 est supérieur à 8 ف 3 sur 2 est supérieur على 4 sur 5. دونك حنا تبتنا كو. علاش هما داروا لنا هاد ليكزيرسيس؟ اكوا سير هاد ليكزيرسيس؟ هاد ليكزيرسيس خصنا حنا ما نطيحوش في هاد لوكا. مثلا نقولوا هذا كبر من هذا، المقام كبر من المقام، البسط كبر من البسط. دونك سي با جوست. ماشي دائما، كاين دي كا اكسبسيون. حنا ما كنفيوش بان كاين حالات خاصه، كاين دي كا اكسبسيون. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 12. كالكولي اي سامبليفيي سي سي بوسيبل. ان هنا خصنا نحسبوا ونبسطوا، يعني نختازلوا. دابا سامبليفي هنايا كتعني اختازل. سامبليفي في الرياضيات شي مرات كتعني بسط وشي خطرات كتعني اختازلوا. فيما يخص لي نومبر اون écriture fractionnelle سامبليفي سيتادير انه اون دوا، يعني اننا نختازلوا نحصلوا على لا فورم إريديكتيبل. دونك غادي نبداو بلوبيراسيون الاولى. عندنا 71 sur 2 moins 5 sur 2 égal. عندنا هنا لو ميم دينوميناتور. دونك بما ان عندنا لو ميم دينوميناتور دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لا كومباريزون اونتر لي نيميراتور. دونك عندنا 71 moins 5
à quoi c'est égal. Donc غادي نقصوا دونك غتبقى لنا 66 sur 2. هنايا كنشوفوا une divisibilité sur 2. هذا divisible على جوج. علاش؟ لان عنده le chiffre d'unité est égal à 6. c'est un chiffre pair. Ce qui fait اننا on va diviser هنا par 2, on va diviser هنا par 2 et on va simplifier, c'est-à-dire غتعطينا 33 sur 1 ou 33 sur 1 est égal à 33 de point de vue mathématique. Donc غادي نمشيو la deuxième opération. On a 11 sur 9 plus 12 sur 9 moins, donc كاين عندنا 3 donc moins 13 sur 9. كنشوفوا بان عندنا هنا 3 ديال لي dénominateurs communs. C'est le même dénominateur. Donc qu'est-ce qu'on va faire? غادي نحطوهم تحت le même dénominateur ونحسبوا les numérateurs ونطبقوا la règle de ديال l'enchaînement d'opérations اللي شفنا في le premier chapitre. Donc هنا غادي نجمعوا donc غنسبقوا الأسبقية de gauche à droite, c'est-à-dire 23 moins 13 sur 9. 23 moins 13 est égal à combien? Est égal à 10 sur 9. هنا هذه c'est une forme irréductible. علاش؟ هذا كيتقسم على 5 ولكن هذا لا. هذا كيتقسم على 3 هذا لا. Donc on arrête à ce stade là. ما كاين ما يتسامبليفي تما. Donc غادي ندوزو l'opération suivante. Donc عندنا 117 sur 85 moins 30 plus 33 sur 95. Donc عندنا le même dénominateur. إذا puisque عندنا le même dénominateur غادي نجمعو les numérateurs. 117 plus 33 sur 85. Donc عندنا هنايا 110 إلا زدنا عليها 30 غتعطينا 140 وإلا زدنا عليها 10 150. إذا شنو كنلاحظو؟ كاين اون سامبليفيكاسيون. إذا هنا اللي كيفهم لا ديفيزيبيليتي، واحد الحصة تكلمت بزاف على ديفيزيبيليتي، اللي كيفهم على لا ديفيزيبيليتي غادي يعرف دائما يختزل بسهولة. هنا كنشوف بأن هادو سون ديفيزيبل سور 5 كيتقسموا على 5. 150 إلا قسمناها على 5 كتعطينا 30. وهادي إلا قسمنا 85 على 5 دونك كتعطينا 85 على 5 دونك 15 ou bien 17. هذا سي ان نومبر. شنو كنقولوا عليه؟ هذا سي ان نومبر بروميي، عدد اولي، وبالتالي سي اون فورم irréductible مالغري كو هذا كيتقسم على 10 كيتقسم على 3 كيتقسم على بزاف عنده ديال القواسم، عنده شي 6، ولكن هذا كان عائقا انه يتقسم، وبالتالي هذه هي لا فورم irréductible simplifiée. دونك نمشيو لا ديرنيير اوبيراسيون. Donc, qu'est-ce que nous avons? Donc, j'ai 137 sur 24, moins 13 sur 24, plus 8 sur 24. Et donc, qu'est-ce que j'ai? J'ai des dénominateurs communs. Donc, هنايا je vais إذا غادي نوحد كل شيء تحت نفس le dénominateur. Donc, عندنا 137 moins 13 plus 8. وغادي نطبق لا بريوريتي. دونك غنسبق من هادي دو غوش ا دروات حيت عندي لي بليس اي لي موان. دونك هنا الا نقصنا 7 من 3 غتعطينا 4 و 13 نقصو منها 1 غتعطينا 11 ستادير 114 بليس 8 سور 24. غادي نديرو لا سوم نتاع 114 غتعطينا 22 نحتفظو بجوج دونك 132 سور 24. هنايا علاش غادي نقسم؟ هنا عندي واحد لا فورم كي ني با irréductible خصني نريدويها. هنا علاش غنقسم؟ كنشوف بان هاد العدد هذا سبق ليا شتو، كنظن يقبل القسمة على 12 132. دونك نجربو. دونك 132 فوالا. اذا 132 هي 11 في 12 11 في 12 وعندنا 24 هي 2 في 12. اذا كيسكو جو في فيغ؟ جو في سامبليفي بار 12. هنا دائما فاش نكونو كنطبقو لا سامبليفيكاسيون ديال الكسور ديال الاعداد خصني
بليس كنقسم على أكبر عدد بليس كنوصل بكري. دونك وبالتالي هنا غتبقى ليا 11 سور 2. هذا عدد أولي وهذا عدد أولي، ما عندهمش دي ديفيزيبل إلا أنفسهم هو واحد، وبالتالي ما غاديش يتقسموا وغادي نحبسو هنا. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس سويفون. Calculer les expressions suivantes en écrivant le résultat sous forme d'une fraction irréductible. إذا هنا دائما irréductible c'est-à-dire فاش يقول لك forme irréductible ولا fraction irréductible c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire اختزل. دونك on va calculer tout d'abord. هنا غادي نشوفوا شي حوايج جديدة مختلفة على ليكزيرسيس بريسيدون. دونك هنا ليكزيرسيس 13. دونك عندنا 17 sur 3 moins 5 sur 6. Est-ce que nous avons le même dénominateur? لا. مزيان. Est-ce que nous avons un dénominateur est multiple de l'autre? Oui. إذا هنا غادي نطبقو كنشوف بأن 6 est un multiple de 3. Donc puisque 6 est un multiple de 3 غادي ناخد 6 comme un dénominateur commun وغادي نحل المشكل. فاش ضربت هنا 3 باش لقيت 6 في 2 حتى هنا نضرب في 2 غتعطيني 34. هنا هذا ما ضربته في والو غنخليه كما هو. ثم 34 moins 5 sur 6. إلا نقصنا من 34 5 غتعطينا 29 sur 6. 29 c'est un nombre premier، عدد أولي ما كيتقسم إلا على راسو وعلى واحد. هذا كيتقسم على 2 وعلى 3 دونك، ولكن الاخر ما موافقوش الفوق، وبالتالي غادي نحبسو هنايا. هذه سي اون فورم irréductible. سي اون فورم irréductible. دونك غادي نمشيو لوبيراسيون سويفونت. دونك عندنا 11 sur 9 plus 12 sur 27. Est-ce que nous avons le même dénominateur commun? لا. Est-ce que nous avons un dénominateur multiple de l'autre? Oui. كنشوف بأن 27 est un multiple de 9. Donc غناخد 27 comme كاين une autre méthode qui est très importante. هنايا غادي نمشيو في واحد الطريقة أفضل، ما غنمشيوش في هذاك الاتجاه. وهنا هذا هو الرياضيات خصك تكون هنا ما غاديش نمشيو في اتجاه أننا هذا ناخدوه كوم دينوميناتور. حنا غناخدو ما غناخدوش المضاعف، غناخدو لو ديفيزور، ما غناخدوش هذا. كاين دابا تلميذ غادي كما كنت غادي ندير، ولكن لا، كنشوف هنا كاين اون سامبليفيكاسيون. اذا شكون احسن، نسامبليفي بكري ولا نخلي حتى نحسب عاد نسامبليفي؟ دونك من الاحسن نخلي نسامبليفي دابا ونحصل على المقام يكون دابا صغير، وغادي تكون عندي لاطاش تري سامبل. دونك هذا غنخليه تلكيل، وغناخد 9 هو لو دينوميناتور كومون. اذا كنت غناخد 27 لا ناخد 9 انا. شنو درت من 27 ل 9؟ قسمت على 3. 12 كنشوفها كتقبل القسم على 3 تعطيني 4. اذا 11 زائد 4 سور 9 غتعطينا 15 سور 9. هنا طحت في لا سامبليفيكاسيون. لو كان كملت ب 27 غنطيح في دو سامبليفيكاسيون. دونك دابا هنا جو في ديفيزي بار 3 وهنا بار 3 غادي تعطيني 5 sur 3. 5 c'est un nombre premier وهذا premier. دونك فوالا c'est une forme irréductible. هذه هي لا فورم irréductible اللي سولونا عليها قبيله. دونك غادي نمشيو دونك الرياضيات كيبغي الشوفه تكون عندنا واسعه، تكون الشوفه ماشي داك الشوفه الضيقه. دونك غناخدو 12 sur 2 11 plus 5 sur 2 plus 11 sur 2 moins 5 sur 2. Est-ce que nous avons le même dénominateur commun? Oui. إذن في هذه الحالة عطاونا le même dénominateur. ما غاديش نوحد أنا المقام، غادي نحطهم تحت le même dénominateur ونجمع كلشي. دونك 11 plus 5 plus 11 moins 5. هنا كنشوف 5 مشات مع 5. 11 زائد 11 22 sur 2. هذه كتقبل القسمة على 2، هذه كذلك تعطينا 11 على 1 est égal à 11. هذه هي لا فورم irréductible. C'est une forme irréductible. Donc on passe. Donc هنايا عندنا 11 sur 9
بلس 12 sur 9 موان 13 sur 6. إذا شنو غادي ندير هنايا؟ اسك عندي لو ميم دينوميناتور؟ لا، عندي لو ميم دينوميناتور غير بين جوج، ولكن هذا لا، هذا عنده 6. هذا فيه لا سامبليفيكاسيون، ولكن رغم انه فيه لا سامبليفيكاسيون هذا ما غاديش يخلينا نسامبليفيو. كيف شنو ندير؟ خصنا نقلبو كنشوف هذا اسكو هذا ايتا ملتيبل د هذا؟ لا. واش 9 ملتيبل ديال 6؟ لا. اذا هنا كنقلب على واحد لو دينوميناتور يكون ما واصلش لانني نضرب 9 في 6. فوقاش انا كنضرب 9 في 6؟ فاش ما كيكونش مشترك بيناتهم. اذا شنو كندير هنا؟ كناخذ 6 كنكتبها ايت ايكالا 3 فوا 2، كناخذ 9 كتكتبها 3 في 3. الا بغيت نخرج لو دينوميناتور بين هادو بجوج كناخذ، لاحظوا هاد الطريقه الا بغيتو تبقاو تطبقوها، غناخذ داكشي اللي غير مشترك وهذا اللي مشترك كناخذو اون سول فوا. اذا هذا هو لو دينوميناتور هو 18. اذا 18 هو لو دينوميناتور كومان تاع هاد الاعداد كاملين. افضل دينوميناتور كومان يعني هو المضاعف، ما يسمى بالمضاعف هنا 18 اكسكيزيمو، المضاعف المشترك الاصغر. كيفاش كنخرجو بهاد الطريقه هادي؟ انا غنبقى نديرها معكم بليزيور فوا سي فو فولي تبقاو تخرجوه، لان شي مرات كيكونوا عندنا هنا اعداد كبار الا ما طبقتيش بحال هاد لا ميثود راه غادي توحل. دونك هنايا 18 شنو درنا باش مشينا من هنا لهنا؟ ضربنا في جوج، هنا نضربو في جوج، هنا كذلك ضربنا في جوج حتى هنا نضربو في جوج تعطينا 24. هنا ضربنا في 3 حتى هنا نضربو في 3 تعطينا 39. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نحطهم تحت لو ميم دينوميناتور اللي لقيت عندي 22 بلس 24 موان 39. شحال كيجي الا جمعنا هادو بجوج كتعطينا 46 موان 39 sur 18. هنايا 46 إلا نقص منها تعطيني 7، دونك 7 sur 18. هادي سي اون فورم إيريديكتيبل. علاش؟ لأن 7 سي ان نومبر بروميي، 7 ما كيتقسم إلا على راسو على واحد، وبالتالي هذا واخا قابل للقسمة على بزاف الصيغوية. دونك نمشيو لا فورم سويفونت. دونك غادي ناخدو لا سويفونت. دونك هنا لا بدا كتكون شي حاجه جديده، عندنا 27 sur 5 بلس 11. شنو الجديد هنا؟ الجديد عندي ان نومبر اونتي. هاد لو نومبر اونتي باش غنجمعو مع ان نومبر اون اكريتير فراكسيونير غادي نرجع هنا واحد، ها هو ولا عدد كسري. اذا هنايا شنو هو لو دينوميناتور كومان؟ هو 5. لماذا؟ لان 5 ايت ملتيبل دو 1، 5 مضاعف لواحد. اذا هنا 5 وهنا 5. هنايا ما ضربنا في والو نخليو داكشي كما هو. هنا ضربنا في 5 نضربو هنا في 5 تعطينا 55، سيتادير 27 sur 55 sur 5. هنا إلا بغينا نجمعوها تعطينا 12، نحتفظو بواحد 6 دونك 8 على 5. هادو ما كتشركهم حتى شي حاجة، لأن هذا طونكو ما كيتقسمش على 5 صافي سي اون فورم إيريديكتيبل. On passe à la dernière opération. Nous avons 13 plus 1 quatrième. La même chose هنا غنعتبر هنا عندي 1 حيت هذا سي ان نومبر اونتي، كل نومبر اونتي سي ان نومبر فراكسيونير والعكس وليس صحيح دائما. دونك هنا غادي نوحد المقام باش 4 حيت علاش 4 سي ان ملتيبل دو 1. اذا غنرجع هنا 4 نضرب هنا في 4 غتعطيني 26 دونك 52 بلس 52 بلس 1 على 4 سيتادير 53 على 4. هنا كذلك ما كاين ما يتريد بيا، ما غاديش نقدروا نديرو اون ريدكسيون، بالتالي اون نغيط ا سو ستاد. اون باس ا ليكزيرسيس سويفون. calculer et donner les résultats sous forme d'une fraction irréductible. إذا la même chose، عندنا la forme irréductible، خصنا نحصلوا على واحد الصيغة مختزلة، دونك غادي نخدموا لا ميم ميثود اللي شفنا سابقا. دونك عندنا 11، دونك ليكزيرسيس 14، دونك عندنا 11 sur 2 بلس 2.
هنا عندنا 11 سور 2، هنايا عندي سور 1. إذا شكون هو لو دينوميناتور كومان؟ هو جوج. إذا غادي تعطيني بلس جوج. هنا غنملتيبليي بار جوج وهنا بار جوج تعطيني 4. 11 بلس 4 est égal à 15. فوالا سي اون فورم إيريديكتيبل. علاش؟ هذا ما كيتقسمش سور 2، سكيفي أن هذا سي ان نومبر بروميي ما كتشركهم حتى شي حاجة. دونك سي اون فورم إيريديكتيبل. إذا صيغة مختزلة مابقى ما يتختزل فيها. اون باس. دونك عندنا 7 بلس 11 سور 3 est égal. هنا عندي 1. إذا شكون هو لو دينوميناتور كومان؟ سي 3. علاش؟ لأن 3 est un multiple de 1. إذا هنا جو في ملتيبلي بار 3 وهنا بار 3 تعطيني 21 بلس 11 سكيفي أنها غتعطيني 33. 33 على 3. هنا عندنا اون ديفيزيون سور 3 لأن 33 سني با ان نومبر بروميي كيمكن يتقسم على 3. علاش يتقسم على 3؟ لأن المجموع ديال الأرقام 6 و6 مضاعفة 3 سكيفي غتعطيني 11 سور 1. 11 سور 1 est égal à 11 وهذه سي اون فورم إيريديكتيبل. دونك عندنا ليكزيرسيس سويفون 11 سور 4 بلس 12 سور 8. شنو كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا بأن 8 est un multiple de 4. 8 est un multiple de 4. C'est-à-dire أنني غناخد 8 comme un dénominateur commun. هنا جو في ملتيبلي بار 2 حتى هنا بار 2 تعطينا 22. هنا هذا غادي يبقى كما هو لأن ما غيرناش لو دينوميناتور نتاعو. سكيفي أنه غادي نجمعو غتعطينا 24 سور 8. 24 سور 8. هنايا كيمكن نديرو واحد لا ميثود اخرى. مثلا هنا نمشيو للاختزال. هنا تنختزلو ب4 ولا بجوج سا مارش، ولكن سي با كراف. اذا هنايا عندي غنقسم سور 8 وهنا غنقسم سور 8. صراحه كننتبهوش نشوفو الاختزال، لا غالبيه اذا تعطينا 3 سور 1 ايتيغال. ولكن انا فوقاش كنحضي الاختزال عاد نحسب فاش كيكونوا عندي داك لي نومبر الكبار. كنشوف راسي بان الا درت ان كالكول غادي نعاني فيه. شنو؟ كنجلس وكنبدا نفكر شنو نقدر نختزل باش نقص من لو دينوميناتور. ولكن الا كانت شي حاجه هكا سهله كنفوتوها ونحسبوها سي با غراف. داكور. دونك عندنا 27 سور 5 بلس 11. هنا ما كايناش سامبليفيكاسيون. دونك عندنا لو دينوميناتور هنا 1. اذا 27 سور 5 بلس 55 سور 5. إذا غنجمعو سور لو ميم دينوميناتور 27 سور 55. عندنا 5 7 12 نحتفظو بواحد 6 8 سور 5. إذا هذا سي اون فورم إيريديكتيبل لأن العدد الفوقاني ما كيتكتمش على 5. دونك غادي نمشيو لا ديرنيير. دونك هنايا دونك la dernière opération عندنا 13 plus 1 sur 4. إذا عندنا هنا 4. Donc je vais multiplier هنا عندنا 1 on va multiplier par 4 غتعطينا 52. هنا 1 c'est-à-dire 53 sur 4. Donc on passe à l'exercice 15. Écrire les fractions suivantes sous forme de somme d'un nombre entier et une fraction plus petite que 1. Donc هذا السؤال هنايا شنو مطلوب؟ إلا كتلاحظوا لي نومبر اللي عطاونا كلهم سو سون دي نومبر سوبيريور ا 1. ضروري مادام السؤال هو هذا. شنو السؤال؟ السؤال هو أنه خصنا نكتبوا هذا العدد على شكل 1 بلس أو لا ان نومبر اونتي، ماشي ضروري يكون 1، ونزيدو عليه une fraction اللي غتكون inférieure à 1. دونك غادي نبداو وغادي تعرفوا شنو هو المطلوب. عندنا 9 سور 7. هاد 9 سور 7 خصنا هاد 9 غادي نقسموها 7 بلس 2 سور 7. إذا ثم غادي نفصل لو دينوميناتور، العملية العكسية اللي كنا كنديرو فاش كنا. إذا 7 سور 7 بلس 2 سور 7 هادي شنو غتعطينا؟ إيتيغال 1
بلس 2 سور 5. شنو لقيت؟ إذا لقيت ان نومبر اونتي، لأن قالوا لي سو فورم دو لا سوم. لا سوم ها هي لا سوم، شتي لا سوم؟ لا سوم ديالاش؟ دان نومبر اونتي افيك اون فراكسيون بوتيت ا 1. ها هي لا فراكسيون هادي بلي بوتيت ا 1. داكوغ؟ هاد لا فراكسيون صغر من واحد، وعندنا ان نومبر اونتي هاد المرة جا واحد، يقدر يجي كتر، وعندنا سيت اون سوم. هادي سيت اون سوم. هاهي هذا هو التمرين. هادشي غنطبقوه تو لي كا، جميع الحالات. دونك عندنا 56 56 سور 11 56. إذا هنا فاش غنفكر؟ غنفكر شكون هو العدد اللي غنضرب في 11 ويكون قريب ل 56. هو 55. إذا 55 بلس 1 سور 11. إذا est égal à quoi؟ 55 sur 11 plus 1 sur 11. هادي شنو تعطيني؟ 5، وهادي غتبقى 1 sur 11. إذا سيت اون سوم ديالاش؟ ديال واحد لو نومبر اونتي ها هو، وواحد لا فراكسيون انفيريور 1. دونك 45 سور 12. إذا شكون هو العدد اللي غنضرب في 12 يكون قريب ل 45؟ هو 12 في 3 36. 36. شحال بقى لينا ل 45؟ 9 على 12. 36 سور 12 بلس 9 سور 12. هادي كتعطيني 3. هادي غندير لها اون ريدكسيون ولا اون سامبليفيكاسيون، غادي تعطينا نقسمو على 3 هنا وهنا، تعطينا هنا 3 سور 4. دونك هذا سي ان نومبر اونتيي. هذه هي لا سوم 3 سور 4 انفيريور ا 1. دونك بقات لينا 500 على 101. إذا شكون هو العدد اللي غادي نضرب في 101 يكون قريب ل 500؟ هو 404. 404 شحال بقى لينا ل 500؟ 96 سور 101. 404 سور 101 بلس 96 سور 101. هادي غادي تعطينا 4 بلس 96 سور 101. وهنا غير اسو ستاد معنا ما نديرو لهذا، حيت هذا ني با ديفيزبل بار لا 2 ولا 3 ولا حتى شي حاجه. دونك فوالا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. غادي ندوزو ليكزيرسيس 16. دونك غادي ننتقلو ليكزيرسيس 16. Calculer les expressions suivantes en écrivant le résultat sous forme d'une fraction irréductible. دونك غادي نمشيو عاوتاني ايطاب بار ايطاب في هاد ليكزيرسيس. غنطبقو لا بريوريتي، وغادي نطبقو داكشي اللي شفنا في لي نومبر اون اكريتور فراكسيونيل. دونك عندنا 47 سور 8 موان 12 سور 16 بلس 11 سور 4. إذا شكون هي لا ميور ميثود هنا في نظري أنا؟ اسكون فا بيان سور غادي نبداو بسكي تا لانتيريور ديال لي بارونتيز، هذا لا شك، لأن هادي سيتي بريوريتي كيما شفنا في الدرس ديال لا بريوريتي. ولكن شكون واش انا هنايا مثلا غادي نريدوي ولا غادي نقلب على لو دينوميناتور كومون، حيت هذا ايتا ملتيبل دو هذا. هنا نديرو اون ريدكسيون، اون فا ديفيزي هنا بار 4 وهنا بار 4. دونك غادي تعطينا 47 سور 8 باش ما يكبروا ليناش الاعداد الكسريه بلوس كتنقص من المقام وتنقص من البسط، الاعداد الكسري كتحكمو وما كيغلبكش. اذا هنا كيسكون فا فير؟ اون فا ديفيزي هنا بار 4 اون فا ديفيزي هنا بار 4. تعطينا 3 سور 4 بلس 11 سور 4. دونك ليطاب سويفونت غنحسبو هادشي 3 بلس 11 غتعطينا 14. دونك عندنا 47 سور 8 بلس 14 باردون موان 14 سور 4. هنا عندنا موان، دونك هنا موان. هنايا واخا هنا خصنا لابد ما عندناش اون سامبليفيكاسيون بين هادو. هنا لو دينوميناتور كومان هو 8، دونك غناخدو 8 كوم دينوميناتور كومان، وهنايا 8. هنا غادي نخلي 47 وهنا جو في ملتيبلي بار 2 هنا بار 2 غتعطينا 28. وهنا غنديرو اون ديفيرونس اونطر هادي وهادي. دونك 17 نقسم منها 8 كتعطيني 9، نزل 1
4 ناقص 3 1، دونك 19 سور 8. هادي سيت اون فورم irréductible. دونك ندوزو لوبيراسيون سويفونت. دونك عندنا 117 سور 27 موان 3 بلس 5 سور 9. هنايا كذلك خصنا نشوفو سكي على الانتيريور ديال البارونتيز، غنعطيوه لا بريوريتي، هو اللي عنده اولويه، ومن بعد عاد نشوفو لو نومبر سويفون اللي غادي. دونك 117 سور 27 موان هنا عندي 1، سكي في انني لو دينوميناتور كومان هنايا هو 9. القاس يعني المضاعف المشترك هو 9. اذا هنا غادي تكون عندي 9 بلس هنا 9، هنا غتبقى 5، هنا جو ملتيبلي باغ 9 وهنا باغ 9 غتعطينا 27. 117 سور 27 موان عندنا 27 بلس 5 شحال كتعطينا 33. دونك كتعطينا 33. فوالا سي نو 32 سور 9. هنايا شنو هو لو دينوميناتور كومان؟ سي 27. ولكن هنايا كاينه عندي اون فورم، هنا عندي اختزال، من الافضل نختزل ان هذا شتو قابل للقسمه على 3. غادي نقسمو هذا. اذا اوليو باش نضرب هنا بار 3 ونضرب هنا بار 3، انا نفضل اننا نديرو هنا اختزال. اذا الا اختزلنا قسمنا 27 على 3 تعطينا 9، وهنايا 9. 117 الا قسمناها كنشوفوها قابله للقسمه على 9، نشوفو شحال كتعطي. دونك هنا 90 30 كنظن 39. نجربو. اذا 117 مقسومه على 3، فوالا 39. دونك 39 وهنايا 32. دونك هكا سي ميو. خلقنا لو دينوميناتور يكون بحال ولكن خفيف. ولا نمشيو ل 27 نوليو عاود نديرو اختزال من بعد. هنا الا درنا لا ديفيرونس غتعطينا 7 سور 9. وهكذا وصلنا لا فورم إيريديكتيبل بسرعه. هادو سون دي ميثود. دابا الرياضيات كيبغي لي ميثود، كل تلميذ شنو يقدر يدير، ولكن لي ميثود سون تري امبورطونط في اون ماتيماتيك. دونك 4 سور 5 بلس 1 سور 10 بلس 18 سور 5 بلس ولا موان 11 سور 15. دونك هنايا كيسكون فافير؟ غادي نحسبو هادي على حده وهادي على حده، ومن بعد عاد نديرو لا سوم نتاعهم. دونك شنو عندنا هنا لو دينوميناتور غادي يكون هو 10، وهنا لو دينوميناتور غادي يكون هو 18. دونك هادي 15 باردون ماشي 18. انا جاتني 18 سا مارش با. اذا هنايا عندي نضرب هنا في جوج وهنا في جوج غتعطيني 28 سور 10 بلس 1 سور 10. دونك هادي بالنسبه للاولى، بلس هنا غادي نضرب في 3 وهنا في 3، 3 في 18 غادي تعطينا 3 في 8 24 و 3 في 1 3 54 سور 15 موان 11 سور 15. اذا دابا غنحسبو سكيي اونتر لي بارونتيز. عندنا 28 الا زدنا عليه واحد كتعطينا 29 سور 10 بلس 54 الا نقصنا منها 11 كتعطينا 44 43. دونك 43 على 15. هنايا شكون هو لو دينوميناتور كومان؟ هنايا شكون هو المقام الموحد؟ المقام الموحد هنا غادي يكون هو 30. أفضل مقام وأسرع مقام هو 30. إذا هنا نضرب في 3 وهنا في 3، 3 في 9 27 نحتفظو بجوج، 3 في جوج 6 و جوج 8. إذا 87. هنا جو في ملتيبلي بار 2 هنا بار 2 غتعطينا 86. نتأكدو بالنسبة ل3، 3 في 9 27، 3 في جوج 6. نعم. إذا غنديرو لا صوم غادي تكون 173 على
30. اسكو هذا كيتقسم على 3؟ لا على 3 ولا على حتى شي حاجة، وبالتالي هذه هي لا فورم إيريديكتيبل. دونك بقات لينا لا ديرنيير اوبيراسيون. دونك 17 sur 6 plus 5 sur 24 moins 1 plus 5 sur 48. هنايا المقام لو دينوميناتور اللي غناخدو هو 24 وهنا سي 48 فورسيمون عندنا ما نديرو. دونك هنايا 24 بلس 24 موان 48 بلس 48. إذن هنايا فاش ضربنا في 4 حتى هنا نضربو في 4. 4 في 7 28 حتاخدو بجوج، 4 في 1 4، إذن 68. ثم 5 نخليوها كما هي. عندنا هنا ضربنا، كان عندنا المقام 1 ضربناه هنا في 48 نضربوه حتى هنا في 48، هنا تبقى 5. ثم غادي نحسبو هنا عندنا 24 وهنا غادي نجمعو هادي مع هادي تعطينا 73 موان هنا عندنا 48 وغادي نديرو الجمع بين هادو بجوج تعطينا 53. هنا عاوتاني خصنا نوحدو المقام. لو دينوميناتور كومون بين هادو بجوج هو 48. اون فا ملتيبلي هنا بار دو هنا بار دو غتعطينا هنا 146. هذا غنخليوه كما هو 53 ونديرو لا ديفيرونس. 6 ناقص 3 3، 14 ناقص 5 9، إذا 93 على 48. هاد لا فورم قابلة للقسم على 3. هنايا كنشوفو علاش لا ديفيزيبيليتي دائما خصكم كنعرفو هنا كمجموعة الأرقام 12، إن هنا هذا قابل للقسم على 3 وهذا كذلك. إذا 48 إلا قسمناه على 3 كتعطي 16، 93 إلا قسمناه على 3 كتعطينا 31، وهذه ما فيها ما يتقسم. إذا هذه هي لا فورم إيريديكتيبل. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 17. Complétez le tableau suivant en donnant les résultats des calculs sous forme de fractions simplifiées. إذا هنا مرة كنجمعو، هنا غادي نحاولو نجمعو اللي ساهلين ونديرو الفرق. دونك هنا غنجمعو البسط، ولكن هنا لا فورم إيريديكتيبل. القضية فيها لا فورم إيريديكتيبل، فيها الاختزال. دونك هادشي غادي نخدموه في أوراق وعاد نعمرو به لو طابلو. دونك عندنا بي بلس كي، بي بلس كي غادي نحسبو بي بلس كي ديال كلشي وعاد ندوزو بي موان كي ديال كلشي. إذا عندنا 11 sur 3 plus 10 sur 3 غتعطينا 21 sur 3. On va multiplier هنا par 3 وهنا par 3 تعطينا 7 sur 1 c'est-à-dire 7. عندنا 5 sur 3 5 sur 3 plus 1 sixième. هذا c'est le dénominateur commun. إذا هنا 6 6 نضربو هنا بجوج وهنا بجوج غتعطينا 10 وهنا نخليو هذا. إذا 11 sur 6 وغادي تبقى هكاك. دونك 11 sur 6. 4 sur 7 plus 4 sur 21. المقام البسط عندنا بحال الصيغة، لو نيميراتور ما كيفيدنا في والو. إذا لو دينوميناتور كومان هو 21. إذا غنضربو هنا فوا 3 وهنا فوا 3 تعطينا 12 وهذه غتبقى كما هي. دونك 16 sur 21 هذه كذلك سي اون فورم إيريديكتيبل. دونك 16 sur 21 16 sur 21. دونك غادي نمشيو لوبيراسيون سيفونت. دونك عندنا 15 sur 14 plus 11 sur 21. هنايا شكون هو لو دينوميناتور كوم. هنايا كما قلت لكم واحد النهار 21 هي 7 في 3، 14 هي 7 في 2. كناخد هادو بجوج اللي غير مشتركين وكنضربهم في هذاك الواحد اللي مشترك. إذا 7 في 3 21، إذا 42. لو دينوميناتور كومان هو 42. هنا اون ملتيبلي بار 3 حتى هنا ملتيبلي بار 3 تعطينا 45. هنا اون ملتيبلي بار 2 هنا نضربو في جوج كتعطينا 22 ونديرو لا صوم. دونك 67.
67 على 42 سيت اون فورم إيريديكتيبل. 67 على 42. دونك غادي نمشيو للعملية الموالية. دونك عندنا 12 على 11 بلس 11 على 12. شكون هو لو دينوميناتور كومون؟ هو 132. هو الضرب ديالهم، ما عندنا ما نديرو. دونك هنايا غنضرب هنا في 12 وهنا في 12 تعطيني 144. نضرب هنا في 11 وهنا في 11 تعطيني 121 ونجمع. إذا على 132 1 زائد 4 5 2 زائد 4 6 1 زائد 1 2. إذا 265 على 132. هنايا سيت اون فورم إيريديكتيبل. 265 على 132. هنا كنظن نساو شي حاجة. دونك غادي نمشيو ل بي موان كيو، نمشيو نخليو هاديك بي موان كيو. دونك بي موان كيو عندنا 11 على 3 ناقص 10 على 3 غتعطينا 1 على 3، ثم 5 على 3 ناقص 1 على 6. غنوحدو المقام ب6 كما قلنا قبيله، نضربو هنا بجوج وهنا بجوج غتعطينا 10 ناقص 1 يعني 9 على 6. غادي نختزلو ب3 غتعطينا 3 على 2. دونك هذه هي لا فورم إيريديكتيبل. ثم 4 على 7 موان 4 sur 21. المقام الموحد 21 موان on va multiplier هنا بار 3 حتى هنا نبغيو multiplier بار 3 تعطينا 12 موان 4 c'est-à-dire 8 sur 21. c'est une forme irréductible. Donc on passe 15 sur 14 moins 11 sur 21. قبيله وحدنا المقام ب 42. إذا هنايا ضربنا في 3 حتى هنا نضربو في 3 45. ضربنا هنا في 2 حتى هنا نضربو في 2 22. دونك شنو غادي تعطينا؟ 5 ناقص 2 3 و4 ناقص 2 1. دونك 13 sur 42. Donc la dernière opération, qu'est-ce qu'on a? On a 12 sur 11 ناقص 11 sur 12. هنا غادي يوقع لنا مشكل. داكور ما كاينش مشكل لان هذا كبر من هذا. هنا غادي نضربو. دونك شنو قلنا؟ 132 هو لو دينوميناتور كومون. نضربو هنا في 12 وهنا في 12 تعطينا 144 وهنا نضربو في 11 وهنا في 11 121 وغنديرو لا ديفيرونس. 4 ناقص 1 3 4 ناقص 2 1 1 ناقص 1 0 sur 132. إذا 13 sur 132. هذا ما باينش شنو تمايا. غادي نختمو هاد الحصه بليكزيرسيس 18. او سوبر مارشي اون نيزيت اونتر، يعني في السوبر مارشي تردد شي حد باش يشري بين هذا وهذا لي دو بو، جوج ديال هاد العلب سوليبل دو كاكاو من الكاكاو. دونك دابا السؤال فينونسييرمون كيلي لو بو لو بلو افونتاجو؟ شكون هو لو بو اللي غادي تاخد فيه بزاف؟ شكون اللي مزيان؟ شكون اللي غادي يطيح رخيص زعما؟ دونك كيس كون فا فير؟ بيان سور غادي نديرو باش نعرفو شكون اللي رخيص. اون كومبار. دونك ليكزيرسيس 18 اون كومبار، غادي نقارنو. اون كومبار اونتر، غادي ناخدو الثمن نقسموه على الغرامات، ماشي الغرامات على الثمن، الثمن على الغرامات. مثلا ناخدو 23 درهم نقسموها على 195 ونلقاو بحال اللي غنلقاو ثمن ديال الغرام، ثمن ديال الغرام تماما. وهنايا غادي ناخدو 30 غرام وغنقسموها على 210 وغنلقاو الثمن تاع غرام. اذا هنا سي اون كومباريزون، سي اون كومباريزون. دابا هنا شنو خصني ندير؟ خصني انا نقارن بين هذين العددين. دونك هنايا باش ما ناخدوش واحد المقام كبير بزاف، شنو خصنا نديرو؟ انا افضل الطريقه هي اللي انا اللي غنتبع. غادي نختزل هذا بعدا نقصلو من لو دينوميناتور نتاعو. الا اختزلتو غادي نقسم على 10 غتعطيني 3 على 21.
نزيد نقسم على 7 على 3 تعطيني 1 على 7. ودابا غادي نقارن هذا مع هذا. واليوم باش نقارن انا هذا مع هذا، نقارن هذا جو في كومباري اونتر هذا هذا، هكا غادي نربح شي شويه ديال. دابا شنو هو المقام؟ شنو غادي ندير؟ هذا غادي يكون غنوحد له المقام باش 195 في 7، وغادي نضرب عاوتاني 23 في 7، وهذا 1 على 7 غادي نضرب 195. هكذا سهلت شويه المأموريه، لان ما لقيتش شي حل الا هذا. اذا غادي نديرو دابا لا كومباريزون نشوفو شكون اللي غادي يجي رخيص واللي يجي افضل. دونك 195 الا ضربناها ب 7، 195 في 7 كتعطينا 13000 اولا 1365. حتى هذا غادي يعطينا 1365. احنا وحدنا ليهم المقام وغادي نقارنوا ليه البسوط. دابا 23 في 7، 23 مضروبه في 7 161. اذا شكون اللي افضل؟ اذا هذا افضل من هادو. تقادوا دابا في المقام، مني قاديناهم في المقام غادي نقارنوا البسوط. دونك لو نيميراتور، دونك شنو لقينا هاد لو نيميراتور هذا اكبر من هذا، سكيفي ان هذا افضل، يعني ان هذا افضل، يعني ان هذا افضل. داكور؟ اذا هذا افضل من هذا. داكور؟ هذا هو الحل ديال هاد ليكزارسيس. Voilà, je vous remercie. Ce sont des exercices très importants pour les élèves de la première année d'enseignement collégien.